راني نصرف مصروف نتاع 1.5 مليون، فكيفاش 600,000 راح تكفيني في الشهر الرابع ما نصرفش؟ السلام عليكم الزينات، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كاع ملاح. قبل ما نبداو la vidéo تاعنا صلوا على النبي، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. la vidéo تاعنا تاع اليوم مستجدات بيت الخزين. بيت الخزين الزينات اللي رانا دايرين تاع 3 اشهر، كل 3 اشهر نلمدوا بيت الخزين والشهر الرابع نصرفوه، نلمدوا 3 اشهر والشهر الرابع نصرفوه. وهذاك الشهر الرابع هذاك الزينات دراهمو نروحوا نديروا بهم حاجة، نديروا بهم حاجة اللي تفيدنا، فهمتوني يا زينات؟ ولا نلمدوه ولا المهم كل واحد كيفاش يبغي يدير. بالنسبة ليا انا راني راح نديرو ان شاء الله في الحصاله، راني قلتها لكم. خلاص الزينات، نبداو على بركة الله في بيت الخزين تاعنا. اول حاجة قبل ما نوريكم بيت الخزين تاعي هذا يعني مستجدات واش شريت ب 200,000، راح نوريكم واش الحاجة اللي خليتها من الشهر اللي فات. اللي خليتهم الشهر اللي قبل راني درتهم لكم في فيديو اللي فات، ما راحش نولي نخرج كلش، لا، كل شهر حاجة وفرتها راح نوريها لكم، كل شهر وفرت حاجة راح نوريها لكم. هذه هي الزينات. بالنسبة واش اول حاجة اللي وفرتها اللي هي لحظة، شوفوا الزينات انا كي نعمرها هنا هذه بواطه يعني تاع 500 غرام، 500 غرام تجيني هنا، هيبان لكم؟ ايوا 500 غرام تجيني هنا. دركا شوف هذه شحال جاتني، يعني 500 قل شوية، يعني بواطه قل شوية، فهمتوني؟ هذا اللي وفرته هذا الشهر. درك هذا راح نديرو في بواطه وندسو خلاص هكا باش ان شاء الله نوفر. ولا واش ندير البنات؟ حاجة واحدة اخرى، هذا نستهلكو، ووحده نتاع كيلو اللي راني شاريتهم في المصروف، وحده نتاع كيلو راح ندسها في بيت الخزين. هذا واش راح ندير، ممكن هذا راح نستهلكو وندس وحده مشمعه نتاع كيلو ان شاء الله نديرها في بيت الخزين. فهذا اول حاجة اللي وفرتها. ثاني حاجة اللي وفرتها اللي هو هذا الصابون سائل تاع la vaisselle البنات، هذا شريته الشهر اللي فات وما استهلكتوش، الماشينه نتاعي قلت لكم راهي فاسدة ما استهلكتوش، فراه قاعد. شوفوا اذا تخدمت هذا الشهر راح نستهلكو، انا عندي واحد في بيت الخزين، اذا تخدمت راح نستهلك هذا، اذا ما تخدمتش راح ندسو ثاني هو في بيت الخزين. المهم هذا راني ما استعملتوش الشهر اللي فات. حاجة ثانية البنات، هذا صابون سائل نتاع الاطفال، هذا اللي هنا في القرعة ماشي هو الصابون نتاع هاد البيدون. هذا البيدون روعه يا البنات، هاد la marque اللي بغات تشري سائل نتاع les bébés، هاد la marque بيكات روعه، كنت استعملته من الشهر هذا الشهر اللي قبله ياك البنات، جاني مليح. والشهر اللي فات شريت واحد راني وريته لكم في المشتريات نتاعي نتاع الشهر، قسمته بالنص، لترا استهلكتها في شهر ولترا ها هي البنات راني خليتها هنا. هذه ان شاء الله هاد اللترا هذه راح نستهلكها، ماشي نستهلكها، راح ندسها في بيت الخزين. هذه لترا ندسها في بيت الخزين ولترا استهلكتها الشهر هذا تاع ماي. خلاص. حاجة ثانية البنات اللي هو صابون بينغو، هذا كنت شريته الشهر اللي فات، والشهر اللي فات انا كان عندي الصابون وقلتها لكم في la vidéo هذاك، قلت لكم راني كنت شاريه تاع 4 لترات وكنت نستهلك منه، الحمد لله شد لي شهرين قل شوية، يعني السمانه التالية ما غسلناش الصراحة، لا سقدناه وخلاص، فقعد لي البيدون هذا مشمع. هذا ان شاء الله راح نخرجه نستهلكوه هذا الشهر، واللي شريته في المصروف راح ندسو في بيت الخزين تاعي. راكم تشوفوا يا البنات الطريقة اللي راني نديرها انا باش 3 شهور تكفيني ان شاء الله باش نلمد مصروف نتاع شهر. حنا اذا جينا نحسبوها بالمنطق، 3 اشهر 200 200 200 تشري ravitaillement تاع 200، معناتها شحال انا 600,000، وانا اعوذ بالله قلت انا راني نصرف مصروف نتاع 1.5 مليون، فكيفاش 600,000 راح تكفيني في الشهر الرابع ما نصرفش؟ بهذه الطريقة، بطريقة الاحتفاظ، كل شهر يشيط لك منه شوية ودسي، كل شهر يشيط لك بالاقتصاد. اكيد انت تكوني مقتصدة باش هذا الشيء يخرج، اما اذا كنتي غير لوح لوح وصرف واستهلك وخلاص، فهذوك الحوايج اللي تشريهم كل راح تستهلكيهم في هذاك الشهر وما يشيط لكش حتى حاجة، حتى نص حاجة ما يشيطلكش، وهذيك 600,000 ما راحش تكفيك باش تفتحي بيت الخزين تاعك ولا تستهلكي منه، فهمتيني؟ هذه هي الطريقة البنات. كل شهر راني نشري 200,000 ravitaillement الحوايج اللي عارفه، انا عارفه باللي ما راحش نستهلكهم، باش ما راحش نوفرهم، الحوايج اللي عارفه باللي ما راحش نوصل باش نوفرهم هما اللي نشريهم. اما الحوايج اللي عارفه روحي نوفرهم ما نشريهمش. درك بينكو انا بمجرد ما شفت باللي الشهر اللي فات راني كان عندي تاع 4 لترات ومن بعد يعني راح يكمل لي الشهر ونشري واحد وما راحش نستهلكو، فنيشان ضربت لي في الراس، قلت انا نشريه، ماشي راه عندي وما نشريش، نشريه ويقعد في بيت الخزين تاعي. نتمنى انكم تكونوا فهمتوني، يعني نخدم على الجهتين، توفير زائد اني نشري ب 200,000. هذه هي الزينات، هادو هما الحوايج اللي كنت وفرتهم هذا الشهر هذا، الحمد لله راهم كمية ما شاء الله. درك هذه راح نبدلها، دوك نوريكم نبدلها. درك البنات هذه نتاع كيلو، هذه راح ندسها. في بيت الخزين تاعي، وهذه راح نحطها في الكوزينة، نخليها في الكوزينة نستهلكها. يعني هكا راه عندي 2 كيلو ورطل، عندي زوج شريتهم في المصروف، هادو ان شاء الله اللي نخليهم نستهلكهم هاد الشهر، وهادي راح تدخل معايا في بيت الخزين. درك بيت الخزين الشهر اللي فات شريت وحده، والشهر هادي تقريبا وفرنا وحده، ودرك ها هي شريت وحده ثانية، معناتها ثلاثه. يعني هادو ان شاء الله يكفوني الشهر تاعي وانا مرتاحة. درك لحظة ما نوليش نخمم فيها. هذه هي الزينات. فنبدا لكم باول حاجة اللي شريناها اللي هي لحظة. لحظة البنات كيلو دير 80000، دير 80000 الكيلو. شريت ثاني قرعه تاع الزيت. كما قلت لكم البنات في المشتريات، انا الزيت ما ولاش يقعد لي، باش ما نكون معكم صريحه، مادام هي بنتي تعاوني في الكوزينة وراهي تتعلم وراهي طيب وكل مرة تجرب حاجه، فالزيت ما راهش يقعد نهائيا. 5 لترات تكفونا، و des fois نشرو وحده، مازال نزيدو وحده. فالشهر اللي فات كنت شريت وحده نتاع 2 لترات دسيتها، وعندي تقريبا شاط لي هذا الشهر ماش لتر كاع، لكن شوية اقل من لتر راه عندي في الكوزينة البنات. ممكن هو ثاني راح نحتفظ به، ولا نهز لتر من اللي شريته نحطها هنا، وهذاك هذا واش ندير. استناو عليا دقيقة البنات ثاني. شوفوا الزينات، انا قلت لكم راه عندي في الكوزينة شايط لي اقل من لتر تقريبا هنا اللي راه شايط لي في الكوزينة، ياك. هذاك راح نخليه نستهلك به، نكمل به الشهر هذا، وهاد اللتر اللي شريتها في المصروف راح نحطها هنا مع بيت الخزين، وهذه اكيد اللي شريناها هاد المرة. ça y est، درك ها هي 2 لترات و2 لترات شريناهم الشهر اللي فات. شحال عندنا زيت؟ عندنا 4 لترات نتاع زيت و3 كيلو ما شاء الله نتاع لحظة. عندنا البينغو تاعنا، عندنا الصابون تاع الاطفال، عندي صابون تاع la vaisselle بلا هذا راه كاين واحد تما، وهذا اكيد واقيلا نستهلكوا هذا الشهر. ثاني البنات السكر يا البنات اللي ثاني ماهوش يشيط. حنا الفترة هذه كيكون الصيف البنات ونديروا لاتاي بزاف، فالسكر ما يكفيناش صراحة. 3 4 كيلو نيشان مع الشهر، و des fois مازال نشرو، فهمتوني؟ لاتاي يستهلك، و surtout كيكونوا عندك الضياف وكاع، فالسكر ما راهش يشيط ليه. الشهر اللي فات شريت كيلو ودرك شريت كيلو. شهرين هادو اللي مازال باقي، الشهر الجاي ممكن راح نزيد نشري 2 كيلو هكا باش يكون عندي 4 كيلو نيشان تاع السكر. السكر 9500، هذه 12500، راكم عارفين الاسعار normalement. شريت يا البنات هذه sachet congélation. شوفوا باش ما نخلطكمش، هادو اللي وفرناهم وهادو اللي شرينا دركا. شرينا وحده لحظة، وحده زيت، وحده sachet congélation ها هي، وكيلو نتاع سكر. السكر 9500. شريت واحد نتاع confiture هذا سيكام 24500، وشريت زوج نتاع ريكامار نتاع الزيت. البنات ما راح يصرى به والو، هادو المعلبات ما يصرى بهم والو، déjà هما في الحانوت ما راهمش حاطين في الفريجيدار ولا، فهمتوني؟ الحاجة اللي هزيتيها من الفريجيدار ترجعيها للفريجيدار، الحاجة اللي تلقاها في l'étagère تخليها في البلاكار تاعك normal. بصح شوفوا البلايص اللي فيهم السخانه بزاف، وراهم قالوها لي في التعليقات البنات، قالوا لي احنا صحاب الصحراء ما نقدروش نديروا بيت الخزين لانه السخانه الكبيدات. انا ثاني راني في الصحراء وعندي السخانه، لكن وين دايرة بيت الخزين؟ دايرته في ال chambre تاع وليداتي، عندي placard ال climatiseur هذيك ما تطفاش 24 ساعة على 24 ساعة ما تطفاش، يعني ال chambre باردة، فهمتوني؟ شوفي انت ال chambre اللي باردة، chambre تك اذا ما تطفيش منها ال climatiseur ديري، واكيد الصحراء هنا ما نطفوش ال climatiseur لانه السخانه هذه تخرجي تروحي تخرجي وترجعي وما تقدريش تطفيها، كي تجي تلقاي السخانه بزاف في الدار، فتخليها باش تقعد لك الدار باردة، فهمتوني؟ شوفي البلاصة اللي فيها ال climatiseur تاعك، شوفي شي بليصه ديري فيه porte-manger ولا، وحطي المصروف نتاعك تما. هذه هي، قلت لكم انا هذا وراني حاطه المصروف والحمد لله ما يخسر ما يصرى به والو. هادو ريكامار ديت زوج، انا عادة البنات في الشهر ندي ثلاثة، درك ديت زوج، الشهر الجاي ولا ممكن نزيد وحده ولا نزيد زوج على حسب الميزانية. المهم هذا هي، هادو هما المشتريات كما راكم تشوفوا، ها همي اللي شريت هاد الشهر. هادو يا البنات جاوني 191500، 191500 معناتها شاط لي 8500، 8500 اللي شاطت لي من دراهم من 200000 تاع بيت الخزين 8500. كنت قادرة البنات هذيك 8500 نزيد عليها 1000 فرق ونشري كيلو نتاع سكر، بصح لا، انا راني متعمدة كل مصروف راني نشريه لازم نشيط منه شوية نتاع الصرف باش تشوفوا la vidéo اللي جاي مورا هذا راح تشوفوا هذاك الصرف اللي راني نتعمد نخليه واش راح ندير به ان شاء الله، فهمتوني؟ فكنت قادرة ان نزيد 1000 فرق لا ما بغيتش. هذه هي البنات، هادو هما المشتريات نتاعنا، وهذه هي الطريقة اللي راني نديرها يا الزينات باش بيت الخزين تاعي يتعمر في 3 اشهر. اما اذا تبعت 200000 200000 خاصنا، شوفوا البنات باش 200 200. 1.5 مليون معناتها 7 شهور ونص ولا 8 شهور. 8 شهور وحنا كل شهر 200 200 200 نشرو في الصوالح باش نكمل ravitaillement تاع 1.5 مليون. لكن درك حنا واش رانا في 3 اشهر، الحمد لله وما شاء الله، في 3 شهور، اذا طولنا 4 شهور باش نديرو ونلمدو ravitaillement تاعنا عادي. فهمتوني؟ كان هذا هو la vidéo تاعنا تاع اليوم، نتمنى انه يكون فادكم. ما تنساوش الكبيدات، تسناو la vidéo الجاي نوريكم واش راح ندير بالصرف ان شاء الله اللي شيط لي من هنا. والى فيديو لاحق ان شاء الله. زينه، ما تنسايش ال j'aime، اشتركي في القناة اذا ما راكيش مشتركة باش يوصلك كل جديد. والى فيديو لاحق ان شاء الله، سلام.